محمود واحد السيد اللي لاباس عليه وعنده الزوجة ديالو مليكه. اليوم قررت انها تهنى منه، غمضت لي عينيه ومشات جابت واحد الدريه اخرى اللي كتشبه لها وسميتها سعاد، وقالت ليها غادي تمثلي في بلاصتي بانني راني مشيت حتى شي بلاصة وغتمثلي الدور كما هو. غتقول لها واخا وغتمشي تشوف العريس ولا الزوج ديال الملكه، وهنا غيبان لها السيد حلوف ومتكي فوق الفراش وخانز خانز يا ربي السلامه، وما قدرش تقرب عنده. ولا شنو كديري؟ واش كضحكي عليا؟ اجي قربي عندي. غتقولي واخا غادي نقرب عندك، ولكن بشرط انك خاصك تعوم. ولا اوام شحال ما قلت لي هاد الكلمة و vraiment محتاج نعوم، ولكن مسكين ما قدرش ينوض من بلاصتو. غادا تنوضو وغديرو في كرسي متحرك وغديه حتى للدوش، واول حاجة غتبدا بها هو غتبدا ليه بالطوابق، غتحيدي هذاك الشعر، تنقي ليه بوطو، تلقي ليه حتى نيوفو وتحيد ليه شوية الشعر من راسو. المهم رداتو نقي. ملي شاف راسو في المراية قال اواه شحال هادي ما تهليتي فيا بحال هكا، توحش نشوف وجهي. وهنا غادي يتفكر لياماتو معاها وغادي يقول ليها مش هادي ما خرجت انا وياك. ملي غدور راسها غتشوف باللي هو ما كانش داير بحال هكا، ما كانش غليظ، يعني كان رقيق وكان forme مزيانه. وغتقول لي ما تخافش انا دابا غادي نعاونك وغادي نرجعك كما كنتي في الاول. غتبدا معاه بالرياضه، غتقول ليه الا بغيتي تاكل اجري عندي، ولكن هو دار هاد l'entraînement هادي على قبلها هي، وكيمشي حتى عندها غير باش يكون قريب منها وكيسلم عليها. ومن بعد كيمشيو يديروا شوية الرياضة. نهار مور نهار السيد بدا كيضعاف وبدا كيتحسن الحالة ديالو، ولكن بدا كيعيا وقال لها بارك عليا بغيت نحبس هنا. قالت ليه الا بغيتي تقضي معايا الغرض وتوحشتيني بزاف خاصك تكمل ومازال كاينه l'entraînement. في طبيعة الحال غادا ترضيه وغادا تكون معاه في الفراش، ولكن بعد اسبوع غترجع عاوتاني مليكة وغتقول لها اشنو درتي، انا الراجلي بغيتو يبقى بحال هكاك، بغيت نستولي على الفلوس ديالو. غادي نعرفوا باللي الزوجة ديالو وهي اللي بغات يكون بحال هكا، يبوجيش من بلاصتو وما يدير حتى شي حاجة حتى هي تقضي غرض. ومن بعد غادا تجري عليها وتصيفطها بحالها، ولكن سعاد بقات ديما كتفكر فيه، بالعكس ولات كتبغيه اكثر واكثر ولفات انها تريح معاه. حتى غتجيها واحد الاخبار اللي غتصدمها وغضطر انها تمشي ترجع للفيلا، وملي غترجع غتلقاه وهنايا غيشوف فيها ويقول لها اشنو كديري عاوتاني هنايا، عطيتي لي فلوسي كاملين وجاية دابا تشفي فيا. غتقول لي اسمح لي ولكن انا راه ماشي هي مليكة، سميتي سعاد، وها شنو واقع وها شنو واقع، واللي رجعني عندك هو انني تعلقت بك هذه المدة اللي ريحت معاك وعجبتيني بزاف vraiment، وبغيت نعاونك ووليت كنبغيك، ومن فوق هذا الشيء راني حامله منك. وهكا تقدر انها تعاونو وترجعو الصحة ديالو وتهلا فيه مزيان وغيتزاد عندهم وليد، ومليكه غترجع للزباله طامعه في الفلوس راهم تقاداو. الى قصة قادمة ان شاء الله.